قصتنا النهاردة مستوحاة من قصة حقيقية. حارس مقبرة الباشا سنة 1992 دخل حارس مقبرة عائلة الباشا، تحديدا المنشاوي باشا، يطمن على التراب. لقى الجثث متقطعة ومحطوطة برا الكفن، لكن الغريب مش هنا. الغريب إن باب المقبرة كان مقفول بقفل حديد من برا، ومفيش أي أثر لكسر أو حفر. والتلات حراس اللي كانوا واقفين برا ماتوا من الرعب من اللي شافوه، وعيونهم كانت مفتوحة على الآخر. الحكاية بدأت لما الباشا قرر يدفن بنته الصغيرة اللي ماتت بمرض غامض. بعد الدفن بيومين الحارس الكبير عم شاكر بدأ يسمع صوت خربشة طالع من تحت الأرض. خربشة كأن ضوافر حديد بتحك في الحجر أو السيراميك. عم شاكر وقتها افتكر تعابين أو ديابة، حتى ما قرر عم شاكر ياخد الكشاف بتاعه وينزل السلالم ضلمة. الإضاءة كانت ضعيفة جدا، وريحة المكان كانت مخيفة جدا. أول ما وصل لآخر درجة الكشاف عينه جت على كفن البنت الصغيرة اللي كانت لسه مدفونة. الكفن كان مفتوح والبنت ما كانتش جوه. عم شاكر اتخض، بدأ يلف يمين شمال، بص وراه لقى شخص طوله أكتر من 2 متر، لابس عباية سودة متقطعة وظهره مفرود بشكل مش طبيعي، وكان موطي بياكل حاجة من على الأرض. عم شاكر صرخ ورجع لورا. الكائن ده لف وشه مرة واحدة، لكن ما كانش عنده وش، مكان ملامحه كأنه جلد سادة، وفي نص راسه عين واحدة بتلمع في الضلمة كأنها جمرة نار. عم شاكر طبعا جري على السلالم وقفل الباب الحديد بالقفل، وجاب الحراس. ولما فتحوا الباب تاني يوم الصبح مع الشرطة كانت المفاجأة هنا. المقبرة رجعت سليمة تماما. الكفن كان مقفول ومفيش أي أثر للكائن ده، لكن عم شاكر لما رجع بيته لقى مراته
وبناته مخنوقين. جنبهم ورقة مكتوب فيها بدم اسود: انت شفتني وانا ما برجعش المقبرة من غير عيلتي. عم شاكر اختفى من يومها، والشرطة قفلت المقبرة دي بالخرسانة لحد وقتنا هذا. اللغز هنا: الكائن ده دخل المقبرة المقفولة ازاي من الأول؟ لو عندك تفسير منطقي يا ريت تكتبه في الكومنتات، بس اتأكد إن الباب وراك مقفول كويس.